عالم غريب. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، هلا والله بالشباب، شلونكم؟ ان شاء الله بخير. وياكم جودي. لا تنسونا بال like والاشتراك بالقناة. خلينا نكمل سلسلة تختيم، او مو تختيم هي، وانما نشوف وين راح نوصل بهاي اللعبة، وهل يا ترى راح نلقى الكائن الفضائي او لا. وجاي تسمعون الاصوات وجاي تسمعون الامور، والوضع شوية مخيف طبعا، لان ما تدري انت شنو راح يجيك او شنو راح يصير وياك. شنو هاي؟ Okay، فعني ما دام هذا شنو هذا؟ بنزين وديزل، خلوه اللي عوفه. شبابنا الطيبة، لا تنسونا بال like والاشتراك بالقناة حتى نكمل شنو؟ حتى نكمل التختيم حبيبي. و سد الباب. Okay، وين التشغيل؟ احس انه بهاي ما تشتغل عليك. Okay، ندخل السيارة. ها، وين العدانة؟ المشكلة هذا والله هنا اكو globe بيها، ما اعرف اذا بيها globe لو لا. Okay، بما انه لقينا الشارع الرئيسي، فشباب ناخذ اليمنى او اليسرى، وخلينا نشوف احنا ايش شروق الشمس نمشي. واحد جلكان بعد حاشر جوا، الله العظيم مشكلة هذا الجلكان. خلي نمشي ونشوف شنو اللي راح يصير. Okay، والله شباب الاجواء حلوة. هذا بيت والله brake. Okay، خلينا نشوف هذا معود، هذا غير بيتنا. روح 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 روح. او شباب انتم شو تقولون؟ احنا اول ما تحركنا ها صار هذا البرج يعني على اليسرى مالتنا عن طريق بيتنا، فخلينا نمشي بهذا الطريق ونشوف شنو اللي راح نلقى قدامنا. حتى طبعا هو البرج بعده ينور يرمش ذاك، وينه؟ اكو شي ذاك فوق؟ لا ماكو شي. بس هو جاي صحيح، بس السيارة سريعة يا ولد، يعني معقولة راح نلقى اسرع منها او احسن منها يعني يا ترى؟ هذاك اكو شيء اخضر قبالنا راح يصير، ما جاي اعرفه شنو. الاجواء جميلة جدا جميلة. Okay، هسه تقريبا احنا ماشيين 2 كيلو. Okay، هذا مكان واكو اكو اكو اكو. والله يا عمي هاي السيارة مشكلة. ايقاف تشغيل. شو وكحة؟ هلا والله، شنو جوعان هذا؟ ايش بيه؟ خليه يقول بوع السيارة وجدت بولة الخاطر. Okay، هذا ما بيه شي، عبال نقدر نفتحه. شبابنا الطيبة شوفوا الوضعية شلونها. عندك اكو صوت. هلا والله، هلا والله. هنا شنو عندك؟ لون اصفر ما اعرف شنو. و حلو حلو حلو، طاحت خطولي. هنا شنو عندنا؟ بنزين. هذا شنو؟ والله احنا سيارتنا سريعة حلوة، ما يعني ما اعتقد تحتاج. شنو هذا؟ راديتر. هذا جوعان ويريد اكل وانا حائر منين هسه اجيب له؟ اي باب، باب، بلكي الله يرحم على سيارتنا. يرهم؟ تعال هنا. ما يرهم، ما يرهم شباب. ما اعتقد نحتاج نبدل سيارتنا، بس اذا لقينا باص او فد شي يعني احتمال نبدل. Okay، فهسه احنا شنو؟ هذا كنا يرهم الباب الي. هذا هيك خلوه لي. اكو شي هنا؟ لا اكو. يعني نقدر نفتحه؟ اي والله نقدر. يمكن هذا الباب يرهم على سيارتي يمكن. امشي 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 امشي. ما يرهم. okay، خلي ننزل الاكل. لا لا، ايش نزل وياه؟ ولك لا تقلبها. اي حرت، هسه شلون اعدلها؟ اي والله حرت. okay، عدلي يا شباب. شدوس واقدر اتحكم بيها يمنى ويسرى. اي نعدل. Holy shit. okay شباب، قدرنا ناخذ واحدة من العلب، ناخذ الثانية. خليه ياكل يشبع حتى نخلص من يمه. okay، اشرب. مو شلتني انا هذا اللي كان قلقني، اللي مشلب جوه، الله قلقني. شباب، هذا برج ثاني نروح له لو نحاول انه بلكي الله نلقى لنا بيه شي. خلينا نتقدم اكثر نشوف اذا او لحظة اوقف، خلي بس اروح انطي تنشيط بالبرج. okay، بس سوي تنشيط واجي للبرج. نعبر. والله هذا يختلف، هذا تصميم هذا البرج يختلف. okay، سوينا هذا تنشيط. والله إيه، شنو هذا؟ خلاص، وين اوديه؟ وين اودي هالقرص؟ Really؟ تقريبا عندنا اغلب الشغلات، بنزين وغيره. نشرب هاي بما انه احنا لقيناها قدامنا. okay، ناخذ نشرب بعد. اوه، محرك والله، بس المحرك للاسف احنا ما نريده، لان محركنا سوى كافي ووافي. احنا شباب بس نريد اهم شي فد نلقانا باص او فد شي، شوي سيارة كبيرة من هاي الحلوات. okay، هاي بنزين خانة ولازم بيها سيارات. والله كان لقينا ضالتنا يا جماعة. طفي السيارة لان ظل تصرف. وي وي، والله تريلة يا ولد، هاي تريلة. هلا والله باع، شلونها؟ شو فتح؟ شو فتح هو؟ اي سويها؟ فراش وضوء هنا مشتغل، واحد نايم كان. شنو الموضوع؟ ضوء ازرق؟ طلع لنا شي؟ لا. وهذا خل نخليه وين؟ فوق السيارة. ابو عبر، اب صدق كذب ما يعبر. ما نقدر نثبته، او خلينا نخليه قدامنا. شنو؟ تنشيط. هلا والله، هلا والله، هلا والله. عفا عفا، حسبك الله نلقى لنا شي بعد ثاني. يمكن اكو ضوء ثاني، اكو ضوء جاي اشوفه. ستيرن خزنة وشنو؟ واحد حشرنا شنو؟ باب واحد، والله العظيم قببني. خلاص، شو تسوي انت؟ واحد بطن واحد شنو؟ يعني شو سويت حشرنا؟ خلك حساب؟ ايه اكل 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 اكل. شنو؟ اكو شي جاي يشتغل. شنو؟ medicine، اي علاج. شنو، احنا هم نتدمج؟ اوه، الوضعية شوية مو هي. يا مراعد عيني، هنا ماكو شي يا ولد، جاي بس نضيع وقتنا. والله الباب ينفتح زين بعده. عيني، هنا تقريبا بس جاي نضيع وقتنا. خذينا موضوع العلاج طيور بيها، حلو. خذينا موضوع العلاج، خلينا نخليه هنا، وخذينا هاي النشرة الحلوة. طيب يلا افتح. okay يابا، نريد باص، نريد لنا فد شي سيارة حلوة تقدر تاخذ حمل، نقدر يعني نحمل بيها، لان الوضعية ما شو ما ادري شلونها. okay، شوفون الاجواء شباب شلونها. هذا تواليت. هلا والله، شوف الطريق شلون حلو. okay، طبعا مشينا مسافة وما كان اكو شي. راح نلقى، لقينا هذا المطعم الثاني. والله بعد النشرة مالتنا حلوة يا ولد. okay، وي هنا هذا ابواب بلكي الله يرحمها سيارتنا. ايه ما يرحم، ما دام اكو باب يعني اكو سيارة هنا. وصارت الدنيا ليل والوضعية حبيبي والله. شنو بعد light؟ اي والله ما قلت لكم هاي السيارة، بس السيارة رايحة يا ولد، ترى قاضية يعني كل ما باقي بيها. okay، افتح الباب. موجود هنا drink، شرب كحول. اوه لا تشرب كحول يا معود، كحول كحول هسه راح يسكر. شنو الرسومات؟ شنو ايش صار؟ قلت لكم راح يسكر. اي يا مبول، خلينا نبول هنا. تعال امشي امشي. إيه. وكشين ايش قد تبول انت؟ شباب الوضعية سكر الولد، سكر وما ندري نقدر نسوق هسه، خاف طيبنا يروح يسرع. اي تفكيكي الله يوم حتى ما يقدر يسوق. امشي. هذا اثار الكحول خوما ثقلت يمكم او لا. What the fuck؟ شباب زومبي. وك ما يندعم، ما اتفقنا هيك. طيح الدعامية. مين ذولا؟ والله زومبي يا ولد، اكو شي قدامنا، لا يطلع لنا ديناصور النوب. لا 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 لا، اللعبة خرجت عن المألوف. والله ما ادري بيهاني اكو زومبي لو في شي، بس هيك حكيت حكاية. قلت لكم هذا باصنا لو انا غلطان؟ لا مو هذا، بعد صغير. okay شباب، احنا جد بيها 97 لتر. والله عمي زين، هاي يعني هواي بيها. Okay شباب، احنا لهنا راح نختم هذه الحلقة. لا تنسونا بال like والاشتراك بالقناة، لا تنسون تفاعلكم ويانا حتى نستمر في هذه اللعبة، وان شاء الله عجبتكم الحلقة. في امان الله.